حاجتك، مش عيب عليك؟ نعم. يا عيب الشوم عليك، ولا على القليل سكر الباب، شو صاير لك صاير مهووس انت؟ ولا قول في اولاد بالبيت، عيب هالحركات كبار بقى عليهم. شو في؟ يا عيب الشوم شو عم تعمل؟ شو عم بعمل؟ هول الحركات مش علي عادل، ايه؟ اي حركات؟ سكر الباب لما بدك. ليه بدي سكر الباب؟ سكر الباب، مش عيب اللي رايح واللي جاي يتفرج عليك شو عم تعمل؟ شو عم بعمل؟ شو عم تعمل؟ عم فرشة صباط. إذا بدك شي حبيبي عيط لي، أنا هون بالمطبخ عم جيب شوي. شو بكي؟ ما بقى ماشي، ما.